ፈንቅል ኤሪ ሚዲያ سلام تغطاتلتي مدبات فنقل إيري ميديا كما يتحضروا نلوم عربي 17 مياجا بقدام ما يتحسوا مدبات قريبا لكم نمكتالكم بخبري عدم سنة مكتال كبرات تغطاتلتي بتي كدام وين ريا قداس زعبامس إن فيلم بغطتا مسهلو بوليتيكا وكنتات كل التقراي زتت عاجو قينو أبكتا ماكسوم كاد زغني ركبات نحوعات تمال أماسيو كم زتزاجمة حوعات نجزا محدار كل التقراين ليتنا الجنرال تادس وردة سلطانو ملو بملو ودكب مقبار كل التقراي نتك المكوين عزنبرة سرعة محدارا كتملسو دبرتين قبل مكالكا بريزيدنت خوينون قمرحا أب حدو سانتات كم زبتحيو أبدع بريتا تتغيسون تقليتون زركب زلو حوعات جزاو محدار كل التقراي ليتنا الجنرال تادس وردة أديس أبا قيدو مسعيش المرحي تشي بي أبي حمدن كالو تسب سلطان نايتاقر وتادران أجستن دحرز كايدو ركبات سلطانو بعد عمد كغتل مقانو حابريتان مقلتن دحر موتو حوعات نزق نتات كم زي كبولون جزاو محدار كل التقراي كمو ليتنا الجنرال تادس وردة سلطانو أب كل التقراي كم زي سرح بوقعي مقلتي تاتاوتي نيرو إذا أبكت ماكسوم تخايدو زركب زلو كم زعينة ركبات حوعات أبايتا نبر من قصاصاتو بمكياد نيجزا محدار كل التقراي كاب سرح موتا حوعات اتقدمو كينات زنبره سرعات محدارو نخملس مشي بشابات كايد مقانو نمردو زتق مايكونن جزا محدار كل التقراي ليتنا الجنرال تادس ورده عيشاتات كانن جيتاچو ردان بچحي ويركب الله إذا بعد سلطانن وتهدراو أزازن نكل التقراي قريبكا ناديس أبا كمغنا حليفو أب كل التقراي كتما مغلن بمخان مسحوعات لعلوت وتهدراو أزازتي ناي كل التقراي تراتيمو سلطانو كغتلن كوحسن زغل أيكونن ليتنا الجنرال تادس ورده تلقو سرعات بالتقنا تسكيمو نتا أب كل التقراي زلو كنتات نسرعات بالتقنا زتعم بعبيخا تفتيرو زركب زلو تقومدون ركبات المخلاف فتنتات كاي تنحو دبرتين نابنو برسرحو كملسيو أب كل التقرايكا حدشتم عبالتات كنكتاتلن كنعزبنينا تغطاتلتي نابتي كالاي نوريا قداس زعبامس النسجر بغدتا مساقرنا يرترا جتا تحازو قينو تقومدو ديبلوماسي أب كتما اسمرا حجون كتيلو يركبالو لعلو ايلو كندا ناب كتما اسمرا جغنعه تمالي مس منستر قداتو تا يرترا آتو عثمان صالح وسان زتن ركباتن كم زكاد أب قتا تويتر حابريتاتا تصفيرو يركبالو بتماساسالي وقعوين من رخبيتات نايوش تاقر نزو قدا زملكت حاتير حابريتا زرقحن يركبالو أبزو زرقحن وزركبالو زلو حبريتا إيرتران كندان زلوان زمدنا نابزل على درجاتات نمعباي سممعات كم زكادا مخبار لالاونتن جزاتا وحدنتن زملكتون كلتين هاجرات أمر دابت يعني ركب الله كلتين هاجرات مخبار لالاونتن جزاتا وحدنتن زملكت بخنز عينت من قدي تجاري ونالون تسمامعن الون زركبا زلوان نتوتات نتسرعت بالتقنا بسبب بحرن أفتق بحرن نقورباب تهاجرات زكايد زلو حدقين يكون تاتيو بتوساقي إيرتران መንግስት ካናዳን ግዳማው ሙተታው ዝፈጥሮ ዘሎ ሽግራት ኣብ ዞባ ቀርና ኣፍሪካ ዓሚቕ ዘተን ዘርባትን ብምክያድ ዝተፍላለዩ ምዕራባውያን ሓይልታትን ኣካላትን ኣብ ዞባ ቀርና ኣፍሪካ ኣብ ዝፍጠር ሽግራት ኢዶም ካብ ምእታው ንኽቕጠቡን እዞም ክልተ ወገናት ተራዳዲኦምን ተዛራሪቦምን ይርከብለው ኣብዚ ሒዝና ንርከብ ዘለና ቅንያት ወከልቲ ናይ ዝተፍላለዩ ሃገራትን ሰብ ስልጣንን ናብ ከተማ ኣስመራ ብምቕናዕ ምስ መንግስቲ ኤርትራ ወሳኒ ጽምዶን ርክባትን እናካየድ ይርከብለው ላዕለዋይ ልኡኽ ካናዳ ከተማ ኣስመራ ዝበፅሐ ምስ ሚኒስተር ጉዳያት ወፃኢ ኤርትራ ኣቶ ዑስማን ሳልሕ ወሳኒ ርክባት ድሕሪ ምክያዱ ኣብዚ ኣብ ገጻ ትዊተር ኣስፊሮ ዝርከብ ዘሎ ሓበሬታ ኣብ መንጎ ኤርትራን ካናዳን ዘሎ ርክባት ኣብ ሓፀርቲ እዋናት ናብ ዝለዓለ ደረጃታትን ምትሕብባርን ምትሕጋዝን ክዓቢ ምዃኑ ኣብ ሓበሬቱ ጠቒሱ ይርከብ ኣሎ ሻዕብያ ኣብ ሓያል ዲፕሎማሲ
ተኸታተልቲ ናብ ሳልሳይን ሪያገዳስ ዛዕባ ምስ እንሰገር ተኸሲቱ ዝርከብ ዘሎ ዓለማዊ ኩናትን ኩነታትን ንህዝቢ ዓለም ኣብ ዓቢ ቀውሲ ኣውዲቆ ይርከብ ኣሎ ዋጋታት ነዳዲ ኣብ ታሪክ ዓለም ተራእዩ ዘይፈለጥ ንሰማይ ዓሪጎን ንሄሮን ይርከብ ኣሎ ፕሬዝደንት ኣሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ቅድሚ ስቱድዮም እታውና ቅድሚ ገለ ሰዓታት ንመራኸቢታት ዓለም ኣብ ዝሃቦ ሓበሬታ ኣብ መንጎ ኣሜሪካን ኢራንን እስራኤልን ዘካየድ ዘሎ ኩናት ኣብ ሓፀርቲ እዋናት ደው ክብል ምዃኑ ክልቲአን ሃገራት ኣሜሪካን ኢራንን ክሰማምዓ ምዃነን ሓበሬታታት ኣውፂኡ ይርከብ ኣሎ ኣብዚ ዝተኻየደ ኩናት ኣሜሪካ ክሳብ ክንደይ ሓያልን ዘይትልከፍን ሃገር ምዃና ንኢራንን ንካልኦት ሃገራት ዓለምን ዓበይቲ መልእኽትታት ይሕሊፋ ነዚ ኩናት ሙሉእ ብምሉእ ተዓዊትናሉ ኢና ምስ ኢራን ከዓ ኣብ ሓፀርቲ እዋናት ኣብ ሓደ ስምምዕ ክንበፅሕ ኢና እቲ ኩናት ከዓ ደው ክብል ይክብል ንህዝብታት ዓለም ተስፋ ዝህብ መግለፂታት ይብ ይርከብ ኣሎ ፕሬዝደንት ኣሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ኩናት ክውዳእ ካብ ዝብል ልዕሊ ሓደ ወርሒ ኣውፂሩ ይርከብ ኣሎ ክሳብ ሕጂ ግን እቲ ኩናት ክውዳእ ካለን መመሊሱ ካልእ ዓበይቲ ሓደጋታት ኣብ መንጎ ሰለስቲአን ሃገራት ክፍጠርን ነቲ ቀንዲ መስመር ነዳዲ ናይ ዓለም ዝኾነ መጻብ ሆርሙዝ ኣሜሪካ ክትዓፅወን ክትቅርድነን ኢና ተኸታቲልናን ተዓዚምናን ፕሬዝደንት ኣሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ንእስራኤል ኣብ ልዕሊ ሊባኖስ ተካይዱ ዘላ መጥቃዕትታት እውን ፀጥታት ምግባር ድዋቢልዎ ዝርከብ ዘሎ መንግስቲ ኢራን እስራኤል ኣብ ልዕሊ ህዝቡላሕን ኣብ ልዕሊ ሊባኖስን ተካይዱ ዘላ መጥቃዕትታት ደው ዘይተብሎ እንተዳ ኮይና ካብቲ ስምምዓት ክወፅእ ምዃኑ ከጠንቀቕ ፀኒሕን ኣሎን መንግስቲ ኣሜሪካ ንእስራኤል ኣደብ ገይሩ ሕጂ ምስ ኢራን ዘካይዱ ዘሎ ዘረባት ፍረ ክርከቡ ምዃኑ እዩ ፕሬዝደንት ኣሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ብከምዚ ዓይነት መንገዲ ንህዝቢ ዓለም ተስፋ ዝህብን ዘሐጉስን ሓበሬታ ዘርጊሑ ዝርከብ ዘሎ እቲ ዝስዕብ ምዕባለታት እንታይ ክኸውን እዩ ሓቢርና ንከታተሎን ንዕዘቦን ክኸውን እዩ ዋጋታት ነዳዲ ንሰማይ ምዕራጉን ሕፅረት ነዳዲ ምግጣሙን ግን ንህዝብታት ዓለም ኣብ ዓቢ ቀውሲ ኣውዲቆ ይርከብ كبرات تقاتلتين أبتراب عين نيمودات النوري زعبا مسنسجر بوجن كل التجراي كورا كورن أغلباتن نايسرعت بالتجنا زخنو كم بعض صاد كانن جيتا شوردان زمرحوا جوجلة تعمر عدم زت بحلا والكسب أو عدي سبب مخان كنا بحزوعل إذا سبزي أنتار حزب المنجسن إيرترا بعبيقة أنتار تندو زعتها كون قالوا أبدأ زعلف معلتات بوجن إيرترا أتورات زعنا مكاين ناب كل التجرياتين بموبال زت فلاري درق سلطات كزرقع تقاتلنا تعزمنا نيرنا تعامد عمتو زرقحو كم عينت سئلن حبريتان اتن بوغن ايرترا زاتوه بوزحات مكاين أتورات زعنا زي كناس زرن مدابريا ويكا دخع عينن كاود باجع تبقيسن ناوشت مريت كل التجراي زاتوا مقنن كاب كل التجراي حبريتاتات وتي يركب الله تفتيرو زركب زلو تصوملون ركباتن كساب كم زعينت درجاتات بتيحي زركب أبز حجوان أبز وزع كفالات نايتيبيا حترة دقعي ويكا مدابريا أقاتيم يركب الله اتب ودوات جيبوتي داتوز نبره بزا أقاتيم زركب زلو خلو عالم وكنتات دويلي زركب زلو كل التجراين حزب تجراين سلام حزب إيرترا فتير وزركب زلو تصوملون ركباتن أبتا أقد داسي جزين ساعتن كم زعينت زرن مدابريان كاتو كيلي يركب الله تصوملو بودوات كم زعينت كساب أقد سنقرات أمتاويو بتيحن تسقاقيرون زركب زلو أب كل التجراي زلو نور من قصاص بفلايكا مسحوعاتن سراوي تجراين جتت حاجة من قصاصون يكايدالو إذا زكايد زلو نبور من قصاص نحوعاتن نسراوي تجراين سرعات بالسجنا ندادي كاب زخردنوم لعلي شوعات توارح أو تيري يركب الله سراوي تجراي كمون سب سلطان حوعاتن أكالات من قصنا يتاكلل بيناي ندادي ينكسا وصلو زبل حطو كمت قدنيو إزقات ومدو ملاش كويني زركب زلو إذن بود باجعاتين زركب زلو كم زعينت أقد دست نقرات زرن مدابريان نتي تفتيرو زلو تصمدون ركواتن نابزور رخ درجاتات زعبك خون كلو نتون تصمدون مقلاف زنكسا وصا أكالات كا تسفا زغرت كنتات كويني زركب دكريم تصمدو كم زلاتات غجل اتا أبدوبات أمونغو كلت هزبتات زكاة جنبر ركبات ناب كم زعينت متحقاز المتحوارن تسقاقير يركب كم بعال دكتور أبراهام تغسته مقبي هايله دهر داقيم تقراي 300 سوسان أي تخببنا نابلو أمر رغبتات مجيوم أفهم مليم زارب وكنتات أزن كالن سلج فولتيو عمرو حجون كم زلاتات غزل كبرات غادات التي فنكل إيري ميديا نلوم عدالي إزن وركوك أداماي تحسن مدوات أزغد كذاتولو جناحكمي زمسل نيرو أمنا يمشيت بكال مدوات كساب النراغب سلام وسناي أبجل لكمو بروخ معالت دكريم
ፈንቅል ኤሪ ሚዲያ